ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ منورين المكتبه تك. معاكم محمد في ريفيو جديد بواحده من الساعات الكوبي الابل اللي متوفره في رينج اقتصادي جدا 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 جدا. رينج اقتصادي يعني لا اتخيل ان انا كنت اشتغل في رينج ده في الوقت الحالي، لان احنا كنا من 4 سنين كنا بنشتغل في رينج اغلى من كده عشان خاطر نوفر منتج كويس. لكن لما لقينا الساعه الاكس 10 اكس 10 اكس اللي جايه من دبليو اند او بتشتغل على برنامج الوير فيت برو، بتيجي بشاشه وامولود واضحه، الوان زاهيه، امكانيات كويسه جدا، تكاد تكون يعني في الفئه السعريه دي كان صعب ان احنا نوفر حاجه في الرينج السعري. طبعا احنا عاملين عليها اوفر حلو جدا بمناسبه ان احنا خلاص داخلين على راس السنه، وتعتبر واحده من الساعات اللي نختم بيها بقى السنه دي ونقول لك دلع نفسك بساعه في الفئه الاقتصاديه اللي هتخليك تجرب ساعه شبيهه لساعه ابل في رينج حلو جدا، تجيبه بقى هديه، تجيبها لنفسك، وات ايفر هتعمل بيها ايه، هتكون اختيار كويس لو انت بتدور على حاجه تحت ال 700 جنيه. شوف، فالساعه الاكس 10 اللي نعمل لها ريفيو تفصيل عشان انت برضه عارف امكانياتها وعارف مواصفاتها. خلينا نبدا الفيديو الاول جزء ونتكلم عن الانبوكسنج ومحتويات العلبه الخاصه بالساعه الدبليو اند او اكس 10. ارخص ساعه بشاشه امولود من شركه دبليو اند او، واحده من الساعات الحلوه جدا اللي تجربتها هتبهرك على المستوى الشخصي، وابهرتني مقارنه طبعا بالسعر اللي تقريبا يعني ما فيش تقدر تشتري ساعه بالمواصفات دي. فخلينا نشوف محتويات العلبه. الساعه بتيجي بالعلبه دي العلبه الاصليه، في فيرجنات مش اصليه بس يخليك ايه لما تركز في الفيديو تعرف ايه الاصليه شكلها عامل ازاي. مكتوب سمارت ووتش اكس 10، في ملمس للاكس 10 هنا، والدبليو اند موجوده، مكتوب امولود، وبتشتغل على برنامج الوير فيت برو. هنا عندك برضو اسم موديل الاكس 10، وان هي فيها اي وفيها طبعا خريطه، وان هي فيها جوجل اسيست، وان هي فيها تحكم في الفيديوهات. في الظهر برضو نفس الكلام، وهنا مكتوب انها شغاله على وير فيت برو. مفيش حاجه مهمه ثانيه في علبه الساعه. ده شكل الساعه من جوه. عندنا هنا ده الساعة سليم بشكل مبالغ فيه، هنتكلم عنها بالتفصيل. طبعا ظهر من معدن، استراب لوك، سكرول شغال، بوتن، وتفاصيل ممتازة جدا جدا في تجربة ساعة اللي سعرها مبهر زي ما قلت لك. عندنا كمان في محتويات العلبة الشاحن الوايرلس المعتاد في ساعات الدبليو او، اللي طبعا بتيجي اغلى من كده بكتير، بس عندنا برضو في الرينج ده شاحن شغال كويس وماجنتيك بيمسك الساعة بشكل كويس جدا. وعندنا كمان استراب سيليكون عادي بس خامته حلوة جدا، في لوك ستراب عشان يمسك في الساعة بشكل كويس. واخر حاجه عندنا في محتويات العلبه وهو الكتالوج اللي فيه كل تفاصيل الساعه، واحنا طبعا قلنا لك بالتفصيل. وعندك كمان من ضمن محتويات العلبه هو المثلث اللي بيدل يعني على ان المنتج اصلي مش منتج كوبي او مضروب. ده بالنسبه للانبوكسنج ومحتويات العلبه. تعال بقى نخش على الساعه ونشوف السوفت وير بتاعها ونتكلم عنها في الجزء الثاني، ومواصفات التقنيه والسوفت وير الخاصه بالساعه الاكس 10 الدبليو اندو. طيب مبدئيا خلينا نتكلم مع بعض عن تصميم الساعه اللي جاي بشكل نحيف جدا، تصميم سليم قوي، جاي بشكل سيريس 10 او 11 الاثنين زي بعض. الساعه جايه بظهر كامل من المعدن، والظهر متصل مع البادي زي ما انت شايف كله معدن لحد الشاشه. شكل السماعات شكل سيريس 10. عندك كمان هنا الاستراب لوك شغال بشكل كويس، الاستراب ما بيتحركش، لازم ان احنا نضغط بالشكل ده كده عشان نقدر نفك او نركب الاستراب، وبيعمل لوك لما انت بتركب الاستراب جوه الساعه. طبعا عندك الاستراب هنا وهنا، والساعه بتاخد نفس استرابات ساعات ابل بالظبط، واحد من الاسترابات اللي متوفره في الستور. وده شكل الساعه والوان الشاشه بتاعتها، وده اللون الاسود، متوفره كمان باللون الفضي واللون الذهبي، كل زي ما انت شايف في اطار كده رصاصي كده بيدي برده شكل حلو للساعه. والساعه جايه بتفاصيل وتصميم رايق قوي. برده لما اقول لك السعر في الاخر انت مش هتصدق ان كل المواصفات دي موجوده في ساعه بالسعر ده، اللي هي متوفره في ستور المكتبه بارخص سعر بفضل الله في السوق. يعني خلينا نتكلم عن التفاصيل بتاعه الساعه والسوفت وير الداخلي بتاعها. وعندك لما نسوايب كده بنخش على الاشعارات اللي بتيجي بشكل كويس جدا. ده شكل الاشعار لما بيجي للساعه اهوت، ولما وبيكون في نقطه حمراء هنا بتقول لك ان في اشعار ما فتحش. لما تسوايب من فوق تحت كده تخش على الاشعار، وده شكل الاشعار واللغه العربي الواضحه جدا جدا جدا. بعد كده بنسوايب من فوق تحت شاشه اختصارات فيها بقى التايم والوقت واخر تطبيقات شغلتها. ولما بتطلع لفوق اكتر بتخش على القائمه نفسها. لما نسوايب من اليمين للشمال كده بنخش على الشاشات الجانبيه اللي فيها حاجات مختلفه ممكن تتحكم فيهم، زي انك تقدر تضيف حاجات وتشيل حاجات وتتحكم في كل اللي موجود في الكون. انت عايز تشيل حاجه من اللي موجوده ممكن تشيل بالشكل ده. يعني مثلا لو احنا شلنا دلوقتي التحكم في الفيديوهات، ممكن بقى نضيف حاجات تانية، وليكن مثلا الحاله اليوميه بتاعتنا، قياس اكسجين في الدم، هنضيفها كده، نرجع باك هنلاقي الاكسجين اتضاف والحاله اليوميه بتاعتنا. ونقدر كمان بقى نرتب، يعني احنا نطلع مثلا الحاله اليوميه نطلعها فوق بالشكل ده كده، طلعناها فوق، نطلع بعدها نبض القلب وكده. مثلا لو احنا قفلنا جبنا الشاشه الرئيسيه مشينا كده هنلاقي الترتيب زي ما احنا عايزين. طيب لما نسوايب من بقى الشمال اليمين كده بنخش برضه على الشاشه الجانبيه فيها اخر 4 تطبيقات والساعه ودرجه الحراره وخلافه. ده بالنسبه للحاجات اللي موجوده في الشاشه الرئيسيه. وعندك طبعا السكرول ده شغال جوه
الشاشه نفسها. ولما انت تكون عايز تغير شكل الخلفيه بتضغط ضغطه طويله بالشكل ده كده وتقدر تغير شكل الخلفيه زي ما انت عايز. في مجموعه حلوه قوي من الخلفيات اللي على الساعه. والاولويز اون ديسبلاي بيكون في تتبع للخلفيه، لو الساعه فيها انالوج بيبقى الاولويز اون ديسبلاي انالوج، لو الساعه فيها شكل ديجيتال زي ما انت شايف او الساعه ديجيتال الاولويز اون ديسبلاي بتاعها بيكون ديجيتال. طبعا عندك خلفيه من الخلفيات دي بتغير لونها بالشكل ده كده، وانت جوه شاشه الخلفيات تقدر تغير من خلال السكرول بالشكل ده. طبعا مجموعه حلوه جدا من الخلفيات. عندك الخلفيه دي مميزه جدا فيها التطبيقات دي كلها، تقدر تخش على التطبيقات بالشكل ده كده، تخش على اي حاجه فيهم. واحده من الخلفيات الجميله قوي قوي. طيب نخش بقى على القائمه بضغط على السكرول بالشكل ده كده. قبل ما نخش على القائمه عندنا الزرار دوت ضغطه طويله عليه بالشكل ده كده يعمل ايه بقى؟ بيجي يفتح لنا جوجل اسيست او سيري، ضغطتين عليه بسرعه برده بيفتح لنا التطبيقات اللي احنا فتحناها قبل كده. عندنا زرار اللي تحت دوت بيدخلنا على الشورت منيو اللي فيها الاختصارات المميزه قوي دي في ساعات دايما الدبليو اند او، وضغطه طويله عليه بالشكل ده كده بيدينا اوبشن بقى ان احنا نقفل الساعه او نشغل وضع طوارئ او ان احنا نعمل ريستارت او ان احنا نشغل وضع السرينه. اما هنا ده مكالمه الطوارئ مباشره. طيب نخش بقى على القائمه بضغط على الزرار ده كده، وعندك ضغطتين جوه القائمه بيدينا اوبشن ان احنا نتحكم في شكل القائمه في مجموعه من الاشكال مختلفه. طبعا احنا هنجيب الشكل القائمه المطاوله ديت عشان خاطر نعرف نشرح عليه. ده طبعا شكل القائمه المطاوله. اول حاجه يكون عندنا الاب سنتر، البرامج اللي ممكن نحملها على الساعه او اللي متحملها بالفعل. عندك هنا شات جي بي تي لو انت عايز تسال شات جي بي تي على حاجه او تطلب منه حاجه، طبعا لازم تكون موصل البرنامج عشان تعرف تستخدم الاوبشن ده. عندك كمان موضوع الخريطه دوت، وده اوبشن مش شغال بشكل كويس. هو بيشتغل لما بيكون في حد معاه نفس الساعه ومشغل عاملين شير للداتا مع بعض، يعني اوبشن كده مش مهم قوي. عندك الهارت ريت بعد كده وقياس نبض القلب. طبعا يعني مش هنستنى حاجه في ساعه في الرينج ده ان هي تقيس بشكل كويس، بس والله هي بتقول لنا اهوت انك لازم تلبس الساعه عشان تقيس، فخلونا نقارنها برده مع جهاز الاكسوميتر ونشوف هتقيس بشكل كويس ولا لا. معجزه 87 88 في الاكسوميتر، الساعه 88 معجزه. يعني انا هي مش بتقيس كويس يعني لان ده مثلا دي التجربه الثانيه او الثالثه بس مظبوطين مع بعض. 89 اهو، 90 رفعت ل 90، دي نزلت ل 86. الاكسوميتر هنا هو نزل ل 84، الساعه نزلت برضو. فيعني طبعا مش هتعتمد عليها في القياس يعني بشكل فعلي وعملي، لكن هي بتديك ارقام تقريبا كويس. طيب عندنا بعد كده هنا الضغط، طبعا ده امر لا يعتمد عليه في الساعات، انا اصلا مش محتاج اقارنه. قياس الاكسجين في الدم، تمام. عندك هنا بقى مجموعه من الالعاب الرياضيه اللي ممكن تلعبها وانت لابس الساعه، وبما ان الساعه بتقيس يعني اهي بشكل كويس تقدر تعتمد عليها. وده شكل الساعه اثناء المود الرياضي. تعد بقى معاك كده وتبدا معاك المود الرياضي، تحسب لك التايم والكالوريز والخطوات والمسافه. وهنا لو هتتحكم في الساوند، والاوبشن الثاني لو انت هتخرج من المود الرياضي. بعد كده عندك هنا قياس النوم، نمت كام ساعه نوم عميق، كام ساعه نوم خفيف، وهكذا. بعد كده هيكون بعد قياس النوم عندنا هنا ده قياس الاسترس او الضغط. بعد كده عندك هنا تسجيل بقى الحاله اليوميه، مشينا كام خطوه، حرقنا كام سعر حراري، مشينا المسافه دي، كل الحاجات دي برضو بتبقى موجوده هنا. عندك هنا الاوبشن الخاص بالمكالمات، اخر مكالمات انت عملتها، الكونتنت لو انت منزل اسماء، وهنا لو انت هتتصل من الساعه مباشره. وعندك هنا بعد كده من الحاجات الحلوه اللي في الساعه انك تقدر تنزل صور في جزء خاص بالصور، يعني ممكن تحمل صور على الساعه تتفرج عليها. عندك هنا بقى التحكم في الساوند اللي شغال بشكل كويس، والتنقل ما بين التحكم في الساوند من الموبايل والساعه سلس جدا، وتقدر تسمع من الساعه او تسمع من الموبايل بشكل حلو قوي. مواصفات والله مش موجوده غير في ساعات كوبي 1000 ونص وبتاع، لكن بالسعر اللي اقول لك عليه في اخر الفيديو ده طبعا دي مواصفات مميزه جدا. طبعا تزامن الداتا بتاعه الطقس. عندك هنا لو انت عايز تدي اوردر من خلال سيري او جوجل اسيست شغاله بشكل كويس جدا، من خلال انك تضغط بالشكل ده كده وتقول الاوردر اللي انت عايزه بقى، اوبن يوتيوب، فتلاقي الاوردر اتنفذ معاك بشكل كويس جدا. فزي ما انت شايف منفذ معانا الاوردر على طول، فتح يوتيوب بالشكل ده. بعد كده هيكون عندنا هنا الجزء الخاص بالاشعارات لو جات لك بيظهر في المكان ده. عندك بعد كده هنا المحفظه الذكيه، بس دي طبعا حاجات مش موجوده في مصر، لا عندنا بيبال ولا وي شات ولا الحاجات ديت مش متفعله او مش شغاله عندنا في مصر هنا. بعد كده هيكون عندنا هنا السيتنج اللي فيه كل التفاصيل المهمه بتاعه الساعه، نشرحها كلها بالتفصيل. تحكم في القائمه من خلال السكرول شغال بشكل كويس جدا، وطبعا حولت لك اللغه العربي بقى عشان نشوف شكل الساعه في الاعدادات اللي موجود فيها. عندنا اول حاجه هنا التحكم في الاشعارات. اول نقطه في التحكم في الاشعارات هو النقطه الحمراء اللي بتظهر فوق لما بيكون في اشعارات مش مقروءه. بعد كده عندك هنا ان يجي لك اصلا صوت الاشعار هنا بيظهر بالشكل ده، وعندك هنا ان الاشعار يظهر او يختفي، تقدر تفتح الاوبشن ده من هنا وتقفله. ده بالنسبه للتحكم في الاشعارات. عندك بقى الاعدادات الاساسيه زي اول حاجه هنا اسم الساعه اسمها اكس 10، ودي الساعه اسمها وير فيت، ده بالنسبه لاسم الساعه. عندك كده لو احنا عايزين الكيو ار بتاع البرنامج، ولو عايزين نعمل استعاده ضبط مصنع او نعمل ريسيت او نقفل الساعه. بعد كده عندنا هنا الاوبشن الخاص بوضع عدم الازعاج، نقدر نفتحه ونقفله من هنا بالشكل ده. بعد كده عندك هنا شكل القائمه، طبعا احنا مختارين الشكل ده عشان نعرف نشرح عليه. وبعد كده عندك هنا الاوبشن الخاص بالعرض والسطوع، طبعا احنا مش جايبين اعلى برايتنس، احنا جايبين وسط، نقدر نشرح الساعه من غير ما نحرق الشاشه. وعندك هنا
ان الساعه تنور لما ترفعها على ايدك. وعندك اوبشن حلو جدا يعني، في ساعه بالسعر ده مستحيل نحط ايدنا كده الساعه تضلم. ايه الكلام الجميل ده يا جدعان. وبعد كده عندك هنا انك تفتح الاولويز اون ديسبلاي وتقفله، وانك تخليه طول النهار او تجدوله لفتره زمنيه محدده. وعندك هنا اوبشن ان الساعه تفضل منوره على اي حاجه انت فاتحها. لو احنا سايبين الساعه بالشكل ده على المشهد ده كده تفضل منوره لمده تصل لحد تلت ساعه، انت بتكون محددها بقى من خلال الابلكيشن. وعندك هنا الاضاءه العاديه للساعه لما تكون الساعه منوره تفصل بعد قد ايه. واخر حاجه مده اضاءه الشاشه الساطعه اللي احنا بنسيبها منوره موجوده اهو من اول 3 دقائق لحد تلت ساعه زي ما انت عايز. بعد كده عندنا هنا الصوت والاهتزاز، بتحكم في صوت الوسائط والرسائل من هنا. وعندك هنا لو عايز الساعه تجيلك بمكالمات تجيلك برنه. وعندك هنا عايز تفتح صوت الوسائط يجي في الساعه ولا تخليه في الموبايل. فانا مثلا مشغل ماتش اهو، الصوت اشتغل، هنقفل الصوت ده كده هنلاقي الصوت اتحول على الموبايل مره ثانيه كده بقى صوت على الموبايل. بعد كده هيكون عندنا هنا اوبشن تنبيه يجي بصوت. واخر حاجه عندنا هنا قوه الفايبريشن، عندنا 4 مستويات لقوه الفايبريشن. عندك كمان هنا لو عايز تعمل باسورد للساعه الاوبشن متاح. عندك كمان لو انت عايز تتحكم في الزرار دي تخليها فيها اوبشنز معينه سواء السكرول او الزرار اللي تحت السكرول. في بعد كده عندنا هنا التحكم في البطاريه ونسبه البطاريه، الساعه 87% واخر شحنه ليها كانت من 24 ساعه. طبعا هي هتقل جامد دلوقتي واحنا بنشرح لان احنا شغالين على الساعه باستمرار. بعد كده عندك هنا اوبشن ضبط الوقت، بس احنا خلاص رابطين الساعه بالبرنامج فالكونكشن والتحكم فيه من على البرنامج، لكن هو تقدر تتحكم فيه من الساعه. طبعا عندك هنا اوبشن الشحن، لما بتكون حاطط الساعه على الشاحن يكون شكلها عامل ازاي. عندك هنا اوبشن الساعه بجانب السريع عشان تبقى التايم منور طول ما انت حاطط الساعه على الشاحن. بعد كده عندك هنا الجزيره الذكيه، لما بيجي لك لما تكون مشغل صوت او فاتح او بتشحن الساعه بيكون في جزيره كده فوق كده زي الايفون بتوري لك نسبه الشحن او توري لك ان في صوت شغال. هنا عندك اعدادات الشاشه السنويه. الشاشه السنويه اللي هي دي الشاشه السنويه، في تحكم فيها ممكن نخليه بالشكل ده او نخليها بالشكل ده شكل تاني للشاشه السنويه حسب بقى الاوبشن اللي انت حابه، ممكن تعمل زي ما انت عايز. في عندك تذكيرات صحيه كتير تفتحها من هنا زي التذكير بالجلوس، تذكير بشرب الميه، تذكير بالتمارين، اخذ الدواء، حسب احتياجك بتفتح الاوبشن اللي انت محتاجه. وعندك الاوبشن الجامد جدا هو وضع توفير الطاقه، لما بتفتحه كده الساعه بتتحول مظلمه جدا، ما بيجيلكش اشعارات ما بيجيلكش تنبيهات، الحاجات دي كلها عشان توفر. بعد كده عندك هنا الاوبشن رد المكالمات عن طريق الايميلات، مش شغال بشكل فعلي وعملي، ممكن يشتغل معاك مره ومرتين 3 لا، هنجربه دلوقتي اثناء تجربه المكالمات. ده بالنسبه اللي موجود في السيتنج. عندك هنا وي شات، ده عباره عن اشعارات. عندك الكيوكي ده برضه نفس الكلام عباره عن اشعارات. الفيسبوك دي الاشارات، يعني هو الاشارات بتظهر في كذا مكان منهم الاماكن دي. عندك بقى هنا مؤقت لو انت عايز تعمل مؤقت، عندك آلة حاسبه الساعه، في كمان هنا صفاره الانذار. عندك لو انت عايز تضيف منبه من على الساعه اوبشن شغال بشكل حلو، تقدر تضيفه من على الساعه او من على الابلكيشن. عندك هنا لو انت عايز تاخد لقطه من على البرنامج تقدر تعمله من على الساعه، اوبشن ان اف سي موجود على الساعه، تقدر تضيف ان اف سي وتفتح بيبان وتقفل بيبان. يا جماعه ساعه بالسعر ده فيها الاوبشنز دي مفيش كلام يتقال يعني. طبعا هنا البحث عن الموبايل اوبشن شغال بشكل كويس، تقدر تبحث عن الموبايل من على الساعه. هنا بطاقه الاعمال الخاصه ببرامج السوشيال ميديا، ممكن تعمل كيو ار لاي برنامج من دول، ولما حد عاوز ياخد الاكونت بتاعك بشكل سريع يسكان بس الكيو ار اللي انت هتضيفه هيوصل للاكونتات بتاعتك بسرعه. عندك هنا بقى الجزيره الذكيه اللي احنا شفناها والتذكير الصحي والايميلات، دي حاجات متكرره في القائمه. وطبعا ده شكل القائمه، والساعه شغاله او التاتش سموث جدا يا جدعان، مفيش اي كلام في الموضوع ده. ونقدر نتحكم في شكلين للقائمه من جوه القائمه زي ما انت شايف، فده شكل وده الشكل الثاني. وطبعا لو احنا عملنا كده نقدر نتحكم في اشكال مختلفه من اشكال القائمه. طبعا واحد من القائمه المميزه جدا واللي بنعرف منها برضو التاتش شغال بشكل كويس سريع ولا لا القائمه دي. بكده نكون خلصنا كلامنا عن السوفت وير مواصفات الساعه من جوه. هنخش على الجزء الثالث من البرنامج وربط الساعه بالموبايل. وكالعاده ساعات الدبليو اند او بتشتغل على برنامج الوير فيت برو. فطبعا زي ما انت عارف ساعات برنامج الوير فيت برو ده احنا اتكلمنا عنه كتير جدا قبل كده، لكن انا هتعامل معاك ان انت اول مره تجرب الساعه او تلبس ساعه او تستخدم ساعه بتشتغل على برنامج الوير فيت برو. فلو انت عارف البرنامج خلاص ما تفرقش على الجزء ده لان هو مفيش فيه اضافات، ولو ان الساعه فيها مميزات حلوه جدا مقارنه بالسعر اللي هي جايه بيه، فلا اتفرج عشان تتبسط بالتجربه. عندك اول حاجه هنا ده الجزء الخاص بالصفحه الرئيسيه بتاعت البرنامج، فيه شويه داتا صحيه. احنا ما يهمناش حاجه غير الجزء الخاص بالمعدات اللي هو بالشكل ده هنا كده. طبعا لازم تكون فاتح البلوتوث وفاتح الواي فاي وفاتح الجي بي اس عشان تاخد كونكشن مستقر مع الساعه. ده هنا الجزء ده بنربط الساعه بالشكل ده كده، نعمل اضافه يدويه. بيجي لك انت عايز تضيف ايه، تقول له عايز اضيف ساعه، بيعمل بحث عن الساعه، تبدا تظهر الساعات او الساعه اللي انت فاتحها. وطبعا بما ان احنا رابطين الساعه فدي ساعات ثانيه مش مهم ان احنا نربط، وكده احنا بنربط الساعه بالشكل ده. عندك هنا الساعه واسمها، وهنا البطاريه وهي متصله ولا لا، وعندك كمان هنا الداتا الصحيه بتاعتك مش كام خطوه حالات كام سرعه والتفاصيل دي. وعندك هنا الجزء الخاص بالخلفيات، مجموعه كبيره جدا من الخلفيات، وطبعا في خلفيات كتيره فيهم بفلوس
بفلوس، لكن في خلفيات كتيره جدا مجانا هتلاقيها في الفري دايل، مجموعه كبيره جدا من الخلفيات اللي ممكن تستمتع بيها وتجربها على الساعه. ولو انت تعبت نفسك شويه ودورت على برامج متهكره تقدر توصل لاكونتات متهكره عشان تحمل من عليها الخلفيات دي مجانا. طبعا تقدر تنزل صوره شخصيه ليك زي ما انت شايف معايا بالشكل ده، وتقدر تحمل اي خلفيه من الخلفيات دي، مجموعه كبيره زي ما قلت لك من الخلفيات اللي ممكن تحملها على الساعه. طبعا عندك هنا لما هتمشي يمين وشمال كده، عندك لو انت عايز تنزل خلفيه خاصه بيك تخش هنا بالشكل ده كده، تختار الصوره اللي انت عايزها، بتضغط على شكلها، بتختار شكل التايم، تختار موقع التايم عايزه يبقى فين في الساعه، وبعد كده بتبعته على الساعه، وبتكون دي النتيجه. زي ما انت شايف ساعه بدون حواف تقريبا، والوان واضحه جدا مع سطوع. انا مقلل السطوع عشان يبقى الشكل كويس في الشاشه. طيب بعد الخلفيات عندنا هنا التطبيقات، في مجموعه في تطبيقات ممكن نحملها على الساعه زي معادله تنفذ التطبيق المتاح لنا ان احنا نحمله. عندك التنبيهات، مجموعه كبيره جدا من البرامج المهمه اللي ممكن تبعت اشعاراتها على الساعه، والساعه بتجيب الاشعارات بشكل كويس جدا برضو بطريقه مميزه قوي، تقدر تشوف شكل الاشعار بشكل كويس. دي البرامج الاساسيه عندك. وعندك لو انت عايز تخلي برامج اضافيه بتضيفها من هنا، وبتفتح طبعا الاشعار وتقفله من هنا بالشكل ده. عندك بعد كده هنا الجهات الاتصال المفضله، تقدر تضيف مجموعه من الارقام اللي عندك على الموبايل، واول رقم ده بيكون دايما هو رقم الطوارئ وبيتنقل على الساعه مباشره. بطاقه الاعمال او انك تعمل QR خاص بالسوشيال ميديا للبرامج دي عشان خاطر لو انت عايز تدي الاكونت بتاعك لحد بشكل سريع. تقارير الطقس وتزامن الداتا بتاعه الطقس بتفتحها وتقفلها من هنا. عندك هنا لو انت عايز تبحث عن الساعه تلاقي الساعه بترن بالشكل ده وبتعمل فايبريشن. بعد كده عندك هنا التذكيرات الخاصه بالصحه موجوده على الساعه وموجوده على الابلكيشن. عندك لو انت عايز تضيف بقى محفظه ذكيه، بس طبعا دي مش مدعومه او مش شغاله في مصر. هنا برنامج الخاص بشات جي بي تي، بس ده وير جي بي تي، يعني اللي هم عاملين برنامج خاص بيهم تقدر برضو تتناقش معاه وتتكلم معاه، بس ده موجود على الابلكيشن. طبعا لو انت هتفتح الكاميرا بتاعه الموبايل وتاخد لقطه من على الساعه، طبعا زي ما انت شايف هو بيعرض الصوره اللي موجوده في الكاميرا على الساعه عشان تبقى شايفها وتبقى عارف انت بتصور بايه، بس طبعا لازم تكون مثبت الموبايل عشان يبقى الكادر ثابت معاك والصوره تبقى واضحه وشايف الساعه بتصور ايه بالظبط. بعد كده عندك هنا لو انت عايز تنقل او تعمل تزامن ما بين كالندر وما بين الساعه، وعندك هنا لو انت عايز تنقل صور طبعا تقدر تنقل صور زي ما احنا شفنا في الجزء الخاص بنقل الصور. هنا كده بتلاقي الصور اتنقلت وبتشوفها على الساعه. بعد كده بيكون عندنا هنا لو انت عايز تعمل كروت NFC، ده اوبشن برضه موجود على الساعه. وهنا عندك في اعدادات اخرى منها القياس الآلي على مدار اليوم، وانك تخلي الساعه 12 او 24 زي ما انت عايز. بالنسبه لزر اسم متصل في الساعه، فالساعه بتدعم زر اسم متصل الارقام اللي انت مسجلها بس، يعني اوبشن خسرنا. بس طبعا بالنسبه لسعر الساعه فطبيعي لازم يكون في حاجات ممكن تكون مش البرفكت يعني. فالساعه بتدعم زر اسم متصل الارقام اللي انت مسجلها، والساعه بتدعم تسجيل 8 اسماء، فتقدر ترد او تكنسل على الارقام دي، وبيظهر الارقام دي لما تتصل بيك. انت بالتالي هتسجل اهم 8 ارقام على الموبايل عندك اللي لما يتصلوا بيك يظهر اسمهم. وخلينا نشوف دلوقتي اظهار اسم المتصل او شكل الساعه اثناء المكالمات عامل ازاي. ده شكل الساعه اثناء المكالمات، وتقدر ترد وتكنسل. وده صوت الساعه في المكالمات، نقدر ان احنا نعمل منها مكالمه. الو، صوتك حلو ما شاء الله، سامعني كويس؟ الصوت عالي قوي ما شاء الله، واضح جدا. طيب نقدر اثناء المكالمه نحول المكالمه للموبايل لو احنا عايزين نكمل المكالمه للموبايل او نرجعها تاني على الساعه. نقدر نعمل ميوت، ونقدر نتحكم برضو في مستوى الصوت، ونقدر نقفل المكالمه بالشكل ده. ده التحكمات اللي بناخدها من الساعه اثناء المكالمه. وزي ما قلت لك لازم نكون مسجلين الاسماء، والاسماء متسجله على الساعه. هنخش على الجزء الاخير من الفيديو ونتكلم معاه. والخلاصه بقى ورايا عام عن الساعه الاكس 10 اللي كلمتك عنها في الريفيو الطويل العريض ده. وعايز اقول لك يا صاحبي ان اختياراتك كلها في الساعه دي هتكون مميزه. شاشه، استرابات، حجم ساعه، الوان شاشه، اولويز اون ديسبلاي، انك تقفل تحط ايدك على الساعه كده الساعه تضلم، وشويه اوبشنز جميله جدا. طبعا زي ما في مواصفات حلوه جدا، عندنا ديفو بسيط قوي، هو ان الساعه ما بتظهرش اسم متصل غير لما تكون انت مسجل الاسم على الساعه. في الفئه اللي احنا بنتكلم فيها دي، فديفو بسيط زي ده ممكن تتغاضى عنه. يعني لو انت مثلا عندك لو انت ساعه بقى فيها شكل ابل، تاخد كل اكسسوارات ابل، شاشه اموليد، اولويز اون ديسبلاي، وتفاصيل كتيره حلوه، بطاريه كويسه بتقعد معاك من يومين ل3 ايام حسب استخدامك. كل التفاصيل دي في الاخر هتخليك تقول ده اختيار كويس مقابل الديفو اللي عندي اللي هو ما بتظهرش اسم متصل غير لما اكون مسجل اسمي. عندك مايك كويس، سبيكر كويس، خلفيات كتيره جدا في البرنامج، تقدر تحط صورتك، تحط خلفيه على البرنامج، تفاصيل وكوليكشن من التفاصيل. لو انت بتدور على حاجه تحت ال 700 جنيه فده اختيار كويس قوي ليك، تقدر تجيبها وانت مستريح ومطمن ومبسوط باختيارك. لو انت بتدور على حاجه كوبي ابل في الرينج ده، بخلاف كده الساعه ما شاء الله قوه الا بالله تعتمد عليها اعتماد كلي. مش عايز عليك في ريفيو اكتر من كده يا صاحبي، كان شكرا خاص ريفيو خاص بالساعه الاكس 10. اتمنى ما اكونش طولت عليك، اتمنى يكون الريفيو وضح لك كل حاجه محتاج تعرفها عن الساعه. في النهايه طبعا ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، ولو في حاجه ودنا اللايك الجميل، فعايز ارجع عشان اوصلك كل جديد في عالم السمارت بشكل خاص اكسسوارات الموبايل بشكل عام. كان معكم محمد في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.